السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، وبسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اخوان الكرام، تحياتي للجميع كي ديما، اللهم الله كلشي يكون بخير وعلى خير، والله يرحمنا برحمته الواسعة. عندنا واحد النعجة للبيع، اواخر كما تيقولوا، نعجة قدار كلشي كاين، تتحط في 3 شهور تبارك الله الضرار، اللهم بارك وزيد في ذلك. السن سداسية، شي حاجة عالمية، اللهم بارك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، تبارك الرحمن ما شاء الله. نعجة الوقفة المد كلشي كاين، اللي بغى الرقم راه على الشاشة. السن سداسية، راه تتحط، والله يسخر ويجيب التيسير. شهرين كاع تكون والده، ولا شهرين ولا 50 يوم تكون والده، والله اللي يعكس. الرقم على الشاشة، اللي بغاها الف مرحبا. السلالة الاصيليه، شي حاجة pedigree مليحة، نعجة ديال الخاطر، خليني نعجة ديال الخاطر، قدار صندوق كلشي كاين. ومرحبا بالجميع. المكان تادلة ولا لا يحاشمنا مع شي واحد. نعجة ملكية تبارك الرحمن، ملكية، الفم تيقول نعجة، اللهم بارك وزيد في ذلك، تبارك الرحمن. خيرات شوفها مباشرة، شي حاجة اللهم بارك وزيد في ذلك، توام ان شاء الله والمليح ديكي ديما، الله يسخر الجميع. نعجة تبارك الله اللهم بارك، الضريع راه تحت الضرع ديالها، والله يسخر ولا يحشمنا مع شي واحد. الرقم على الشاشة والمليح كي ديما، شي حاجة مليحة، الله يجعل ربي يسخر لنا ولكم، والله يرحمنا برحمته الواسعة. تبارك الله عليكم.